السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة وصفات هاجر. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم واحد البريوش كيجي زوين وهشيش وخفيف وبمقادير بسيطة. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو عندي ملعقتين من السكر حبيبات، سكر سنيدة، ملعقتين من الزيت، ملعقتين من الزبدة، عندي ملعقة كبيرة من خميرة الخبز، يعني الخميرة الفورية، نقدروا نديروا الخميرة المعجونة. عندي ملعقتين كبيرتين أيضا من حليب بودرة نيدو، وعندي بيضة غناخد غير الأصفر ديالها. عندي كأس ديال الحليب دافئ، ملعقة صغيرة من الخل، بالإضافة ل 500 غرام ديال الدقيق، وعندي ساشي ديال فاني، وعندي ساشي ديال بيكنج باودر. والآن غندوزو لطريقة التحضير. أول حاجة غادي ناخد الخميرة الفورية، غندير عليها ملعقة من السكر، وغادي نضيف عليها واحد 2 معالق كبار ديال بحال هكا 2 معالق كبار ديال الحليب باش تفاعل ليا الخميرة مع السكر. غنخليها كتذوب، وغنخلطها وغنخليها على جنب حتى نسالي. وغنبداو على بركة الله، غنخلي هاد الخميرة حتى ندير باقي المقادير، عاد غادي نرجع ليها. أول حاجة غادي ناخد أصفر بيضة، غناخدو فقط الأصفر هو اللي غنحتاج، أصفر بيضة. غنضيفو الباقي ديال السكر سنيدة، ملعقتين كبيرتين من الزيت، نقرب لكم هكا باش تشوفوا معايا، ملعقتين كبيرتين نيدو أو حليب بودرة. بالإضافة غندير جميع المقادير دقة وحدة. في هاد البريوش كنعجنوه في دقة وحدة وكنخليوه حتى كيرتاح، كنكورو ديك الساعة نديرو كويرات. كيس من الفانيلا، بالإضافة لخميرة الحلويات كيس ديال 8 غرام، وغادي نعجن الكل، غادي نعجنو بالحليب. قبل غادي نضيف قطرات فقط من الخل، تقريبا واحد ملعقة صغيرة من الخل. هاد الخل الدور ديالو انه كيهشش لينا البريوش ديالنا، كنحصلوا على واحد البريوش هشيش وزوين. غنضيف الخميرة اللي خليتها شوية مع السكر سنيدة والحليب حتى دابت، وغادي نعجنو الكل، غادي نجمعوه بالحليب الدافئ. فغنضيف الحليب وغادي نجمع هاد العجين هذا مزيان، وغادي نكملو بطبيعة الحال بالماء دافئ، ضروري غنكملو بالماء. فغادي نجمع العجين ديالي، غنزيد تقريبا واحد الكأس ديال الماء. هذا هو العجين ديالنا من بعد ما دلكناه كيجي بحال هكا. الآن غنحاول غندخل هاد الزبدة اللي عندي 2 معالق كبار ديال الزبدة، كيكونوا بدرجة حرارة المطبخ ضروري باش نقدروا ندخلوها ونتحكموا فيها. فالسر في هاد الزبدة هادي، هاد الزبدة هي اللي كتعطينا داك كيجيو لنا البريوش ديالنا كيجي مفشفش وكيجي زوين. فغندخل ليه هاد الزبدة مزيان بحال هكا، هكا كيف قلت لكم كندخلو مزيان هذيك الزبدة. فها هي دخلات ليا في العجين، مبقاش كتبان نهائيا، كنحصلو على هكا عجين بهذا القوام. غادي نجيب واحد الآنية فين غنديرو وغنقطع عليها بالسلوفان وغنخليه حتى يتضاعف الحجم ديالو بحال هكا. غنديرها في هذا البانيو هذا وغنخليها حتى يتضاعف الحجم ديالها، غنغطي عليها بالسلوفان. ما تحتاجش بزاف ديال الوقت، تقريبا واحد ثلث ساعه يعني 20 دقيقه الماكسيموم غادي تكون ضاعف الحجم ديالها. وندوزو ان شاء الله باش نشكلوها على شكل كويرات. هذا هو العجين ديالي بعد ما اختمر، فانا خويته من داك الهواء اللي كيكون فيه. غناخذ شويه ديال الزيت
وغادي نبدا كندير كويرات صغار، وهاد الكويرات غنخليهم مازال يختمروا، كنديروا الحجم اللي بغينا. فانا غنديرهم غير الحجم هذا، ولكن قبل كنحلهم بحال هكا، وغادي نعمر ندير فيهم شويه ديال الشوكولا. هنا شوكولات حبيبات، نقدروا نديروا اي شوكولات عندنا، وكنسد عليهم بحال هكا. كنسدو عليهم، كنصايبو شي كوع عادي البريوش كيفاش كنصايبوه دائما بحال هكا. فانا درت الشكلاط الوسط، نقدروا نستغناو على هذا الشكلاط. وفي العجين ملي يكونوا كنعجنوا في العجين ديالنا نديروا فيه نافع او جنجلان، يعني اللي بغينا. وواحد القضيه كنت نسيتها، انا ضروري درت رشه ملح مع المقادير ديال العجين. غنحطهم هنا واحد صينيه انيه الفرن بحال هكا، وغادي نخليهم مازال غيختمروا، مازال غنخليهم حتى يتضاعف الحجم ديالهم. عاد غندهنهم بالصفر ديال البيض، وبالاضافه لاصفر البيض غادي نضيف واحد شويه ديال الحليب، وغادي نضيف القليل ايضا من نسكافي، يعني قهوه يعني سريعه الذوبان، باش يعطينا واحد اللون اللي كيجي زوين. فكنكورها هكا، كنحلها، غندير الشوكولا حبيبات بحال هكا، وكنسد عليها بحال هكا. فانا غنكمل بنفس الطريقه. وهنايا لهاد الكريسات من بعد ما خمروا كيجيو بحال هكا، كيتضاعف الحجم ديالهم. خليتهم حتى خمروا مزيان. خديت هنايا شويه ديال الحليب، يعني اصفر بيضه، وشويه ديال الحليب، شويه ديال القهوه سريعه الذوبان. غندهنهم بحال هكا، ندهنهم مزيان جميع الجوانب. هاد القهوه سريعه الذوبان كتعطيهم واحد اللون زوين بزاف، غادي تشوفوا ان شاء الله كيجيو زوينين. كندهنهم بحال هكا، البيض اصفر البيض والقهوه والحليب مزيان. غناخد جنجلان، غندردرهم هكا بشويه ديال الجنجلان، وعاد غادي ندخلهم الفران. غندخلهم الفرن يكون سخون من قبل، سخون بزاف، ومن بعد عاد غادي نهبطهم حتى يطيبوا من التحت مزيان، يتحمروا باش يطيبوا لنا من الداخل. عاد غادي نهبطوهم الجهه التحتانيه باش يتحمروا لنا من الفوق، ونخرجوهم بحال هكا. كندهنوا باصفر البيض، وكنرشوا جنجلان. هادو هما القرص ديالنا من بعد ما طابو، خرجناهم من الفران. كيجيو على هذا الشكل هذا، صراحه كيجيو هشاش بزاف. وهاد الشكلاط اللي درنا لداخل حتى هو كيعطيهم واحد اللذه، كيجيو زوينين بزاف بزاف. كنتمنى انكم تجربوا هاد البريوش بهاد المقادير هادو. فبهاد المقادير كيجيو زوينين. فاحنا كنعرفوا كاين انواع كثيره ديال البريوش، ولكن انا جربتهم بهاد المقادير صراحه كيجيو زوينين بزاف. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم من القناه ديالي. وحاجه وحده بغيت نطلب اللي مازال ما تابونا يتابونا، بارطاجيو مع الاصدقاء باش تعم الفائده على الجميع. خليو لي لايك وبالاضافه للكومنتير باش نقيم المستوى. شكرا بزاف على المشاهده، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.